من يمتلك تكنولوجيا المعلومات يمتلك العالم بأكمله. لو كنت فاكر ان الانترنت بيوصل لك عن طريق الاقمار الصناعيه وبياناتك محطوطه على الكلاود تبقى غلطان، لان الفيديو اللي شفناه من شويه ده لخريطه اسلاك الانترنت حول العالم. الاسلاك دي بتشيل 99% من المعاملات بين الدول وبين بعضها. 10 تريليون دولار بيعدوا في الاسلاك دي كل يوم. ده غير المعلومات العسكريه السريه، ده غير مكالمات رؤساء الدول بينهم وبين بعض. اكتر من 420 كابل ممدود تحت خط البحر بطول 1,100,000 كيلو متر. 8.5% بمعنى 102,000 كيلو متر مملوكة لشركة واحدة بس، وهي شركة جوجل. أنا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف أصل الحكاية ونركن ونشرب فنجان قهوة، واعملوا لايك وسبسكرايب وشير. أشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين ثلاثه زي ما عودتكم دايما. هنرجع ل 1858 لما خلص اول كابل مدفون في المحيط الاطلسي بيربط بين امريكا وبريطانيا، واحتفلت الملكه فيكتوريا باول رساله للرئيس الامريكي جيمس بوكانان، واخدت الرساله 16 ساعه عشان توصل. وفي 1962 ظهر نظام التلغراف اللي بيستخدم القواعد العسكريه اللي موجوده في البحر. وفي اواخر 1962 طلع نظام التلغراف اوفرلاند الروسي، وكان مشكلته ان كانت التكلفه عاليه، بمعنى ان تكلفه ارسال برقيه مكونه من 30 كلمه متوسط اجر 3 اسابيع. فكان اللي بيستخدم التكنولوجيا دي الحكومات والصحافه. ده غير الاخطاء اللي بتحصل في محتوى الرساله، لان الرساله بتروح لمراكز بتتفرغ وترجع تتباعت تاني عشان تاخد وقتها لندن. وفي 1984 اتمد كابل AMZ-CAN على نفس المسار تقريبا، وكان متبع نظام جديد وقتها اللي هو نظام كابلات التليفونات اللي احنا هنعرفه في الوقت الحالي. وفي سنة 1995 ظهر نظام جديد للكابلات اسمه باكرايم. النظام ده كانت سعته أكبر في تحمل الإشارة، بس كان عيبه إنه متوسط عمره أقل من 2 من متوسط العمر الكابل اللي فات. كان متوسط عمر الكابل في الوقت ده 22 سنة تقريبا. وفي أواخر القرن ال19 ظهرت شركات كتير بتشتغل في الكابلات البحرية، زي شركة الغواصات الهندية البريطانية، وشركة إيسترن إكستنشن الأسترالية، وشركة تشاينا تلغراف، وشركة بريتش الأسترالية للتلغراف. وكانت الشركات دي كلها هي المتحكمة في الاتصال بين الدول وبين بعضها في الحرب العالمية الأولى. وفي بداية القرن العشرين طلع مصطلح جديد اسمه الهاتف الوطني العام، أو بالبلدي كده السنترال. وبدل ما كانت الدول هي المتحكم الوحيد في الكابل، عوموه لتكلفته العالية وعطوه للبنوك الدولية، وظهر مصطلح جديد اسمه حق انتفاع أو IRU. وكان متوسط حق الانتفاع للدولة 25 سنة تقريبا اللي هو متوسط عمر الكابل. وكان في المدة دي الدولة هي اللي بتدفع تكاليف الصيانة للكابل. وعلشان العميل الأساسي في الكابلات دي هي الدول، فكانت تكاليف IRU بتتقسم بين الدولتين اللي موصل بينهم الكابل كدين للبنوك المالكة للكابل. وبعد كده لما كترت الديون على الدول، بدأت تخصص جزء من حق انتفاعها لشركات الاتصالات اللي كانت بتحط كباين في الشارع، وكانت تكلفة المكالمة عالية علشان شركة الاتصالات تحصل من الناس، وبعدين تدفع للحكومة والحكومة تدفع للبنوك. وبعد التسعينات وطفرة الانترنت الكبيرة ظهر مصطلح جديد اسمه السعة المملوكة. وده باختصار شديد جدا الكابلات البحرية دي ليها سعة معينة من الإشارات بتعدي كل يوم. كانت شركات الاتصالات بتأجر للشركات تانية ساعة كل يوم علشان تدي خدماتها على الانترنت، وظهرت المواقع والمنتديات وقتها. جيل التسعينات اكيد عارف يعني ايه المنتديات. المهم ده يفسر ان جيل التسعينات ما كانش بيتفرج على الافلام اونلاين، وكان بيدور على الافلام المتحملة علشان تكلفة الفرجة الاونلاين غالية جدا. وظهرت شركات زي جلوبال كروسنج والISP، ودول انتهوا بسرعة، وابتدى عصر جديد، عصر جوجل وفيسبوك. طب هما بيدفنوا الكابلات دي كلها ليه في البحر؟ ليه ما بيستخدموش البر والاماكن اللي ما فيهاش بر يدفنوها في البحر وخلصنا؟ اقول لك ببساطه شديده، اللي بيوصل للكابلات دي بيقدر يتجسس ويعرف كل البيانات اللي ماشيه فيها. ازاي؟ طب ايه اللي سماها سب مارين سي كيبل؟ ناخد شويه قهوه الاول علشان نكمل اصل الحكايه. وعلشان نعرف عمليه التجسس بتتم ازاي، لازم الاول نفهم البيانات بتتنقل ازاي.
الكابل القديم باختصار شديد جدا هو عبارة عن سلك نحاس بيمر فيه إشارة كهربائية. فاحنا مثلا لو حبينا نعمل مكالمة مني لدولة تانية، المكالمة أو الرسالة اللي هبعتها بتتحول لإشارة كهربائية. الإشارة الكهربائية دي بتتجمع على جهاز بياخد الإشارة مني ومنك ومن كل الناس، وبعدين يضغط الإشارة دي ويبعتها للدولة التانية. طيب لو الكابل ده سهل الوصول ليه بقطع صغير في الكابل وبأجهزة تانية بتفك الضغط ده، ممكن أعمل سيرش على أي معلومة بتمر في السلك ده. وعلشان كده اللي بيملك الكابل بيبقى هو الملك الحقيقي للبيانات. طب ايه الفرق بين الكابلات القديمة والكابلات الحديثة؟ الكابلات الحديثة تكوينها شبيه جدا بالكابلات القديمة، الفرق الوحيد هو الموصل. في الكابلات القديمة الموصل عبارة عن سلك نحاس، اما في الحديثة فالموصل عبارة عن الياف ضوئية مصنوعة من الزجاج، وعلشان هي مصنوعة من الزجاج فبتبقى ارفع، فممكن نحط زوجين او 3 من الالياف الضوئية في نفس الكابل. الفرق الثاني ان الاشارة في الكابلات القديمة عبارة عن اشارة كهربائية، في الكابلات الحديثة عبارة عن اشارات ضوئية بتتحول عن طريق الليزر. وعلشان هي اشارات ضوئية فسرعة البيانات تقريبا بتوصل لسرعة الضوء. وعلشان يحموا الكابل في البحر بيحطوا عليها مادة عازلة، وبعد المادة العازلة بيحطوا عليها فولاذ. طب واحد يسألني كده يقول لي واحنا لما نيجي نقيس سرعة النت عن طريق الواي فاي او نت الموبايل انا كده بقيس سرعة النت الصح؟ هقول لك لا طبعا، لان نت الموبايل بيتشبك بابراج، الابراج دي متوصل فيها في كابل من الكابلات دي. طب الكابلات دي بتدفن ازاي في البحر؟ علشان نبني نظام جديد من الكابلات لازم لنا 3 سنين، سنة منهم رايحة لدراسة المسار وتطليع التصاريح، وسنتين تصنيع وتركيب. يعني لو بكرة الصبح قررنا نعمل نظام جديد للكابلات يبقى في 2025 هنبتدي الشغل. وعلى فرضية ان الكابل خلاص اتصنع، الكابل ده بيتحط على سفن وغواصات، والسفن والغواصات بتمشي على مسار الكابل بدقة، وبعدين تقوم تنزل الكابل وتحفر. وعلشان امان الكابل اللي بيعمل العملية دي بتبقى سفن وغواصات عسكرية، وعلشان كده اتسمى سبمارين كيبل. بعد كل الكلام الكتير اللي قلته ده، أيقنت الدول إن البنية التحتية للبحار أهم بكتير من أي بنية تانية، وعلشان كده في صراعات جيوسياسية بين الصين وأمريكا واستراليا، علشان اللي بيملك الكابل بيملك العالم كله. وأحدث صراع حصل لما استراليا تدخلت في منع شركة هواوي الصينية من إن هي تبني كابل بين استراليا وجزر سليمان، علشان هي خايفة إن الصين تدخل على شبكتها. أظن كده عرفت أبعاد الموضوع. أقول لك لا، استناني هنا، لسه في كتير. شركة جوجل الأمريكية دعمت 14 كابل على مستوى العالم، وبدأت بربط مراكز البيانات بين أمريكا الشمالية والجنوبية وآسيا وأوروبا. يلا بينا نعرف الملاك الحقيقيين لبياناتنا. جوجل بتمتلك 102,000 كيلومتر، فيسبوك 92,000 كيلومتر، أمازون 30,500 كيلومتر، مايكروسوفت 6,600 كيلومتر. الأرقام دي الأرقام الملكية الكاملة للكابل، أما الشركات دي هي شركة في كابلات تانية، وهسيب لكم في المصادر تحت موقع فيه كل الكابلات اللي على مستوى العالم، والشركات دي شريكة فيها. ومعلومة كده على الماشي، قدرة الكابلات دي إن هي تنقل بيانات ممكن تبعت 689 تيرا بايت في الثانية الواحدة. طيب السؤال هنا، ليه نتفليكس مش بتستثمر في الكابلات دي زي جوجل وفيسبوك، مع انها بتستغل 37% من حركة الانترنت في امريكا وعندها 130 مليون مشترك حول العالم؟ هقول لك لا، نتفليكس بتستثمر في غرف تجميع البيانات اللي هو السيرفر، وبدأت تستثمر في سيرفرات متوزعة حول العالم علشان الفيلم اللي موجود في السيرفر بتاع امريكا يتبعت مرة واحدة بس عن طريق الكابلات دي للسيرفر اللي موجود في الشرق الاوسط. حلو قوي كده. طب يا عم انت قلت ان شبكات الموبايل مربوطة بالكابلات البحرية، طيب ايه هو الجيل الخامس؟ هقول لك ببساطة شديدة، ادخل اعمل سيرش في المصادر او اعمل سيرش براحتك على الدولة اللي انت قاعد فيها، وشوف الدولة دي وصل لها كابل فايبر ولا لا. لو مش وصل لها كابل فايبر تبقى شركات الاتصالات بتشتغلك. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للقناة، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحة. وما تنسوش تبصوا على المصادر. ويا ترى هعمل السيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.